هذه المكالمة لأغراض الجودة، يرجى الانتظار حتى يرد عليك موظف الخدمة بعد قليل. الو، السلام عليكم. اهلا وسهلا. شلونك اخوي؟ شلون صحتك؟ اهلا وسهلا. الله يسلمك. اخوي بلا زحمة، شلون اسوي هالخدمه مال سبيد؟ ما اعرف شلون عندكم ها مال انترنت 3G. خدمة سبيدو. سبيدو، اي نعم. يا باقة تحبين تشاركين، يومي لو اسبوعي لو شهري؟ اسبوعي اريد اشارك، انا تليفوني ايفون. اسبوعي مباشرة ترسلين رسالة برقم 2 الى 30 66، يستقطع من عندك مبلغ 7500 ميجا بايت صلاحية اسبوع. ها جميل. رسالة نصية بالتعليمات. ها okay زين. يعني هاي الخدمة ايش قد تظل عندي، اسبوع تقريبا لو اكثر؟ هي صلاحية الباقة اسبوع، عندك فيها 500 ميجا بايت، الاستخدام مالتك انت ضمن الميجا بايت مو ضمن المدة، يعني الميجا بايت اذا خلصتيها بيومين انتهت عندك الخدمة، خلصتيها باسبوع يعني انت تتحكمين بالاستخدام. ها جميل، okay كله زين. زين، سؤال ثاني اذا ممكن، اني خالتي بالنرويج، هناك بالنرويج تقول اكو عندنا هواي خدمات، يعني مال خدمات حلوة نازله، انتم خدماتكم شو يعني نفسها ما تتغير، ما عندكم خدمات جديدة حلوة؟ شلون يعني ما عندنا خدمات ما تتغير؟ يعني مثلا خدمة متابعة الخدمات؟ انا متابعتهم كلهن، بس انتم لو تنزلون مثلا خدمة جديدة حديثه متطورة، مثلا خدمة زوجني. خدمة شنو؟ خدمة زوجني. زوجني؟ زوجني، يعني اضغط رقم 1 للمطلقات، رقم 2 للارامل، ما عندكم هيك خدمة يعني تنزل؟ والله يعني ما اعتقد عندنا هيك خدمة. يعني تسهيل امر، يعني مثل اقول لك مثل ما نقول تسهيل امر، مثلا هسه اني عندي 5 خوات واني الساسه وكنا مطلقات، يعني تسهيل امر سووا لنا هالخدمه. تسهيل امر، والله انا اطرح الفكرة هاي اللي ذكرتيها. فدوى لعمرك، اي والله يعني هواي عندنا عوانس والله العظيم، نص سنة متزوجات، هاي اللي بيها سحر، هاي اللي ما اعرف شنو، هاي الارملة، هاي كاتلها الضيم، هاي طاقها الجفاف، يا عمي والله تسهيل امر سووا لنا اذا ممكن. ان شاء الله. يا بعد عمر. ارفع مقترحك ان شاء الله. فدوى لقلبك، فدوى والله انت مبين قلبك طيب وورده، فدوى لعمرك اروح. شكرا جزيلا. يا عمري، تحياتي الك وتحياتي لجميع الكادر، وربي يحفظكم ان شاء الله. شكرا جزيلا. فدوى لقلبك. لا تسلم لي، واني معاك نغومه، نغم انا. اهلا وسهلا. تحياتي، مع السلامة. شكرا. الله معاك. يا عمري.